اولا كلنا شفنا الطريقه الوحشيه اللي تدخلت بها مصر في منطقه شمال الوادي اللي هي جبل العقاد، وقتلت المئات من ابناء الشعب السوداني، قتلت المئات من ابناء الشعب السوداني، والفيديوهات ماليه الميديا. عم سيف قال شنو؟ تعال نشوف عم سيف قال شنو. دي الاضحوكه هنا، تعال نشوف عم سيف قال شنو. عم سيف قال ابيع نفسي لاقرب مصري، كويس؟ واذا امرني بان املص له لفعلت ذلك دون تردد. يعني قال انا ابيع نفسي لاقرب مصري وادعوه بسيدي، واذا امرني بان املص يعني يملص لباسي، وقال لفعلت ذلك دون تردد. ده عم سيف. طبعا عم سيف قال هو ما عنده مشكله انه يملص لباسه، يعني قال انا بملص لباسي للمصري، لو المصري قال لي املص انا بملص. وطارق كجاب قال ديل من حق مصر انها تتدخل في الاراضي السودانيه، وقال من حق مصر انها تفعل ما تشاء. دي النخبه بتاعت الشمال، ديل عبيد الدوله المصريه، لانه مصر قاعده تعمل شنو؟ مصر قاعده تسرق في الذهب بتاع السودان. الان مصر بتنهب في الذهب، مصر دخلت المناطق بتاعت السودان. الان الشريط الشمالي بتاع السودان ده، ديل ما سودانيين؟ الناس اللي بيعجنوا في الذهب ديل ما سودانيين؟ طبعا طلعوهم قالوا ديل الناس المشتركه، طبعا طلعوهم انه ديل مجموعات بتاعت جبريل ومناوي. طيب جبريل ومناوي ما سودانيين؟ كونك تجي تقول يا اخي في زول سوداني عاجل كده ود حلال بيقول انا بملص لباسي المصري، ما جدودك كانوا بيعملوا كده يعني، انتوا اصلا جدودكم كانوا بيعملوا كده، ما جدودكم وحباباتكم كانوا كده، اولاد بيوت الطرابيش ما كلكم كده يعني. وللاسف الاستعمار التركي حتى ما كان بيمشي للنسوان، كان بيمشي للرجال يعني. من شده ما انكم سافلين وسفله وحقيرين، الاتراك كانوا بيتعلموا فيكم. انتوا عارفين انه الاتراك الحكم التركي ده، الاتراك من شده ما كانوا يعني خلاص كده تمتعوا، خلوا النسوان بيقوا يمشوا للرجال. يا هو زي جد عم سيد ده اللي بيقول انا بملص لباسي لمصري، وقال بقول له سيدي، ما هو سيدك اصلا، ما هو سيدك، ما جدودك ملصوا، وجدودك كانوا اصلا وامهاتكم وحباباتكم اصلا كانوا جزء من المتعه بتاعت المستعمر، لانه انتوا ما ولد حلال اصلا، انت ما ولد حلال، لا انت ولد حلال ولا كجاب ولد حلال. في زول ولد حلال بيقول ادعو مصر الى التدخل وقتل الشعب السوري، هسه في مصري بيقول كده؟ سؤال عليك الله، هسه في مصري بيقبل انك تمشي تتكلم؟ يا اخي المصريين دول الناس قاعدوا في مصر دي في الازمه دي بيقروشوا وبيأجروا وبيدفعوا، طردوهم قالوا نحن ما دارين الاجانب. تجي انت تقول انا بملص لباسي لمصر وبنادي بقول له سيدي، وتقول لمصر نؤيد عقيد عميد في الجيش السوداني، عميد في الجيش السوداني يقول مصر تدخلت داخل الارض السودانيه لانه مصر من حقها تتدخل، ونؤيد تدخل مصر في الشارع السوداني عشان تعرفوا انكم انتم عبيد مصر، وانكم انتم كلكم. الكلام يا اخواننا ما ده كلامه هو. لما يجي يقول لك انا بملص لمصري بقول له يا سيدي بقايا المستعمرين، بقايا الناس اللي ما عندهم اصل، اللي بعتوا الدوله لمصر، بعتوا الشعب السوداني لمصر، بعتوا حلايب وشلاتين لمصر، بعتوا كل مقومات الشعب السوداني لمصر. انت عارف الان مصر بتطلع، انتوا عارفين الان مصر دي الذهب اللي قاعد تطلع من شمال السودان قدر شنو؟ مصر سنويا بتطلع كم من حلايب وشلاتين؟ 1000 طن، 800 طن من الذهب. حاجه خرافيه جدا بالمناسبه الذهب اللي قاعد تطلع مصر من حلايب وشلاتين، وسكتوا عن حلايب وشلاتين، والان سكتوا عن قتل الناس في شمال الوادي لانه مصر بتدعم الاخوان المسلمين، بتدعم علي كرتي، بتدعم الجيش حقه. يا اخي مصر دي دمرت البنيه التحتيه في الخرطوم كلها. الضرب كوبري منه؟ ما ضربوا طيران مصري. الضرب مصانع الكوكاكولا منه؟ ما طيران مصري. الضرب مصانع سيجا منه؟ ما طيران مصري. الضرب البنيه التحتيه في الخرطوم منه؟ ما مصر. حرب 15 ابريل دي سببها شنو؟ لولا الطيران المصري اللي قاعد في مروي كان الحرب قامت، وسبب الطيران المصري كان قاعد في مروي. مصر يا انجاس يا ارزال المحتله بلدكم ومحتله ارضكم، محتله شلايب وشلايب وحلايب وشلاتين وابو رماد، المثلث ده محتله، والليله مصر محتله حتى شمال السودان. ويديك واحد عامل فيها مثقف يقول لك انا بملص لمصر، انا برقد لمصر. من حق مصر انها تتدخل. عرفتوا الحرب دي سببها شنو؟ عرفتوا ليه الناس الفلول بيتكلموا عن الحرب؟ عرفتوا الان سبب الحرب شنو؟ عرفتوا الان ليه مصر الان عرفتوا الان ليه الشماليين دول راكدين؟ النخبه بتاعت الشمال دي ما في حزب طلع، المؤتمر السوداني طلع بيان ادان قتل الناس، قالوا لا، قالوا دول ما سودانيين. حزب الامه طلع بيان، ما طلع بيان. الاتحاديين طلعوا بيان، ما طلعوا. شيوعيين لا، قالوا والله نحن ما متاكدين. لا قالوا دي ما مصر، دول اولاد دارفور واولاد كردفان. والتنمر على اولاد دارفور وكردفان هو التنمر علينا نحن كلنا كشعب سوداني. ما تيجي تقول لي والله لانك انت ما من دارفور، ده ما انسان. بيجوا مشتركه، بيجوا زغاوه، بيجوا شياطين، ما بشر، ما بني ادمين. جايين تقولوا لمصر تعالوا تدخلوا، ما تيجي تدقون انتوا ما تيجي تدقوا ديل. بقت الليله مصر لانه انتوا بترقدوا للزول الحلبي ده. دي مشكله الشعب السوداني، ودي مشكله النخبه الشماليه دي. اول ما يشوفوا الزول لونه فاتح كده، طوالي بيرقدوا له. قدروا مع لونك في البياض يكون فاتح بيرقدوا له، عشان كده هم الان بيرقدوا لمصر. يودوا بناتهم، يودوا اولادهم، يودوا اعراضهم، راقدين لمصر. الزول بيقول لك انا بملص لباسي، يطلع لك عميد في الجيش السوداني يقول لك نحن نؤيد التدخل المصري في السودان. طيب ما تشاد ما تتدخل في اثيوبيا، ما تتدخل في السودان.
هسه يوم عاملين لنا فلقه اثيوبيا تتدخل في السودان. طيب اثيوبيا خليها تتدخل، ليه ما تتدخل في السودان؟ سؤال ده اسالكم، ليه اثيوبيا ما تتدخل في السودان؟ لانه ديلك حبش لونهم اسود يعني؟ يعني هسه الاثيوبيين ديل لو كانوا حلب لونهم فاتح كده كانوا حبتبوهم صح؟ ما دي عقده العروبه حقتكم دي. ما انت قال لك عقده العروبه حقتهم دي يعني عقده العروبه بس لانه لون. الناس بتقدح بتاكل مع الحاجه دي، مشوا يحفروا، لا سرقوا لا نهبوا لا ودوا بناتهم. يا اخي انتوا ما رجال ذاتكم. الواحد تلقى سايق بنته ومرته موديهم القاهره القريبه دي، مشغل بنته ومرته يجروا الشوارع عشان ياكلوا. امشوا الكافيهات، خشوا مصر دي، امشوا الكافيهات. في سوداني قاعد في مصر ما بيعرف الكلام ده حقيقه ولا كذب؟ امشوا الكافيهات في مصر. الواحد جاي بنته ومرته مشغلين بناتكم ونسوانكم في الكافيهات في مصر عشان ياكلوكم ويشربوكم. كلامي ده لو غلط والله تاني ما اتكلم. واحده من الحاجات اللي خلت المصريين يركبوا في راسنا يا هاجل ادبكم وصفاقتكم ودعايتكم دي. ديل ما اشتغلوا كده، ديل مشوا قاعدوا حفروا الصخر، طلعوا الذهب، اشتغلوا بعلى الجبين واشتغلوا في ارضهم. تجي تدقون بالطيران المصري؟ طيران مصري يدق الناس؟ ما فتحتوا خشمكم اتكلمتوا، طلعتوا زيتنا تشات جات دقت زول بطياره، طلعتوا زيتنا اثيوبيا جات دقت زول بطياره، الامارات جات دقت زول بطياره. عينك يا تاجر الطيران المصري يضرب الناس، عينك يا تاجر والفيديوهات رفع عليكم. واحد فيكم فتح خشم اتكلم ما في؟ دي النخبه بتاع 56 ودي عمالتهم بتاع 56. والله دي عمالتهم للدوله المصريه. مقابل ادعمونا بالسلاح وادعمونا بالمال، مقابل انه مصر. يا اخي انت سمعت عمال الطويل قال شنو؟ هذه العجوز الشمطاء قالت نطالب من امريكا بالتدخل الفوري لوقف دخول الدعم السريع للابيض. في زول طلع قال حاجه؟ سمعتوا عثمان مرغني قال شيء؟ الهند عز الدين يطالب باخراج المشتركه من الخرطوم. الان بيطالبوا باخراج المشتركه من الخرطوم، لكن ما فتحوا خشمهم قالوا لامان الطويل ايتها العجوز الشمطاء مالكم على السودان. الليله لو قال الكلام ده اماراتي لقامت الدنيا ولم تقعد، لو قال الكلام ده اثيوبي لقامت الدنيا ولم تقعد، لكن امان الطويل تقول نطالب من امريكا بالتدخل لوقف دخول الدعم السريع للابيض. نحن ندخل الابيض وندخل حلايب وشلاتين وتقلوا ادبكم والله مصر ذاتها نخشها. احترموا نفسكم، احترموا نفسكم. انتوا قاعدين الشعب السوداني ده زي عمسيب، انتوا قاعدين احنا بنرقد لكم زي الرقاد بتاع، انتوا قاعدين تحاربونا ليه؟ ما بتحاربونا لانه اصحاب قرار. انتوا الان بتحاربوا الدعم السريع ليه؟ لانه الدعم السريع صاحب قرار. الدعم السريع يرفض انه في دوله تتدخل في الشان السوداني. الدعم السريع لانه بيرفض تدخل مصر في الشان السوداني. انتوا الان قاعدين تحاربوا لانه بتحاربوا لصالح مصالحكم، انتوا بتدعموا اكبر تنظيم ارهابي موجود في العالم وتقولوا قاعدين تحاربوا الارهاب في مصر؟ امريكا تسوي لكم شنو؟ يا اخي الكلام ده خليه يقولوا كامل ادريس معقول؟ خليه يقولوا علي كرتي معقول؟ خليه يقولوا الهند عز الدين معقول؟ انتوا ما دخلتوا، جيتوا بطيرانكم المسير وجيتوا بطياراتكم في مروي ودخلتوا مشاكل وعملتوا وكل ما قدرتوا تسووا حاجه. هسه تناشد امريكا بالتدخل قال لوقف تدخل الدعم السريع في الابيض. نحن انتوا ما دارين نخش الابيض ما ثاني ما بتلقوا خلاص. نحن والله خيراتنا نديكم اسمع كلامي ده كويس، لانه انتوا ما دارين نخش الدعم السريع مصر الابيض، لانه لو خش الدعم السريع الابيض انتوا خلاص ثاني اي حاجه ثانيه ما في شيء. الان هسه وقفنا منكم، البلد قفلناه والابيض هندخلها، رضيتوا ابيتوا انتوا ذاتكم تعالوا خليهم، انتوا ذاتكم تعالوا ابقوا رجال تعالوا خشوا تعالوا ما الجيش 56 ده انتهى والفلنقايات بدوا يوعوا الان الحمد لله انه دي درجه من الوعي بدوا يوعوا. انتوا تعالوا انتوا الجيش خشوا عشان نوريكم البلده كيف. اوقفوا ما تدخلونا الابيض دي حق ابوكم، الابيض دي اسوان ولا القاهره ولا السويس، الابيض دي مدينه سودانيه. نحن يوم واحد جينا دخلنا في شارع مصري، جينا قلنا مصري عندنا ما دخلنا في شارع يا اخي احتليتوا اريدنا ما تكلمنا سكتنا خليناكم. جيتوا جبتوا طيرانكم نزلتوا في مروي عملتوا لنا الحرب دي ما سالناكم، دمرتوا البنيه التحتيه ما ماشيين تقتلوا الشعب السوداني في شمال الوادي، ماشيين تقتلوا السودانيين في ارضهم. مهم انا داير اقول انه مصر ما من حقها تتدخل في الاراضي السودانيه، ونحن سكتنا كثير وحقنا بنجيبه، نحن حقنا بنجيبه وحق الشعب القتل ده بنجيبه، والتدخل في السياده السودانيه برضه بنجيب حقها ما بنخليه. لكن انا كنت اتمنى من ديل اللي بيدعوا الوطنيه والفالقين روسنا بقصه الوطنيه كان على الاقل يطلعوا بيان ساكت. حكومه تاسيس طلعت بيان وشكرا لها، طلعت بيان اجانب قالت الكلام ده كده وشكرا لحكومه التاسيس. انتوا بيان ما تطلعوا تدعوا انكم سلطه صاحبه سياده وطنيه، لانه مصر بتوقف منكم الدعم، بتوقف منكم الامداد. عليكم لعنه الله.